عشان الشخص يحس بأوجاع أو آلام العظام لازم يكون عنده الأول سبب، يعني مثلا عنده خشونة، عنده مشاكل في الفقرات، عنده كسور قديمة غير مكتملة الالتئام. طيب إيه اللي بيحصل أو إيه المميز في الشتاء بيحصل فبيخلي الآلام دي تظهر وتبقى بصورة أوضح عن ما كانت موجودة في فصل الصيف؟ في أسباب كتير، أهمها طبعا انه زي ما احنا عارفين انه في فصل الشتاء التعرض للشمس بيبقى قليل، سواء ان الشمس اصلا بيبقى مش شديده زي الصيف، بالاضافه ان احنا اصلا لما بنطلع شويه في الشمس بنبقى لابسين هدوم تقيله او بنبقى قاعدين في البيت فتره طويله. والشمس هي مصدر فيتامين د تمام اللي هو موجود اساسا في الجسم بصوره غير نشطه، تمام لكن بالتعرض لأشعة الشمس بيتنشط. وفيتامين د هو المسؤول عن وظائف كتير قوي في الجسم، من أهمها العظام. ومش العظام بس، يعني ده احنا حتى تسمع يقول لك اكتئاب الشتاء أو اكتئاب الخريف برضو نفس السبب، إنه فيتامين د لما بينقص بيأثر على الحالة المزاجية، فلما بيقل مع قلة التعرض للشمس بتظهر أعراض الاكتئاب الغير مفهوم والغير معلوم السبب، ومع ظهور الربيع يبدأ الدنيا تبقى أحسن. حتى بنلاحظ إن الكلام ده أكتر في الدول اللي هي في الشمال، مثلا زي شمال أوروبا وكندا وكده، اللي هم أصلا عندهم الشتاء فترة طويلة قوي والشمس بتطلع كل فين وفين، يعني يمكن مش ملحوظ قوي عندنا. مثلا ربنا رزقنا بالشمس حتى في الشتاء بتبقى موجودة إلى حد كبير يعني. نعم فده أكتر سبب أو أكتر حاجة بنربط أو بتخلينا نربط ما بين الشتاء وقلة التعرض للشمس وآلام العظام. بالإضافة طبعا لقلة الحركة أصلا، في طبعا في الصيف كلنا بنمشي وبنتحرك، وده بيخلينا ما نحسش بمشاكل العظام، بل بالعكس الناس اللي عندهم خشونة أو مشاكل في الفقرات أول نصيحة بنقولها لهم اتحركوا وامشوا، يعني كأنه علاج طبيعي يعني. فده برضه مبقاش موجود في الشتاء، فده سبب تاني برضه اللي هو قلة الحركة. يعني يمكن دول أهم سببين، نعم بالإضافة طبعا لانخفاض درجة الحرارة والبرد، وإنه البرد بيخلي الأوعية الدموية تنقبض، فده بيخلينا نحس أكتر بالألم برضو، غير في الصيف بتبقى الأوعية الدموية منبسطة والدم موجود على سطح الجسم بصورة أكبر تحت الجلد. حتى أنت في الشتاء بتلاقي العروق نفسها بتاعت الإيد يدوب مش باينة، لكن في الصيف لا، بتبقى إيديك دافية وجسمك دافي ومش حاسس قوي بالسقعة وبالألم وهكذا. تمام. يعني دول يمكن أكتر 3 أسباب، يعني مش طيب عاوزين برضو تحت عنوان رئيس